السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. عودة جديدة مع وصفة صيفية جديدة، تقدري ديريها الغداء ولا العشاء، يعني أبسط من هذا الشيء ما كاش. يعني وصفة بزاف سهلة وديريها مع الوقفة وجات بزاف بزاف بنينة. إن شاء الله ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناة، هكذا باش يلحق لكم كل ما هو جديد في القناة، هكذا باش تدعموني شوية وتطلع القناة تاعي إن شاء الله. شوفوا يعني الطبق النهائي، يعني بسم الله ما شاء الله، يعني استعملت يعني التتبيلة بزاف بزاف هايلة، تقدروا تستعملوها في هذا الصيف. نبداو على بركة الله. هنايا درت ربطة تاع معدنوس وحشيش شربة، زدت شوية تاع القارص. voilà يعني هذه التتبيلة يعني أكثر من رائعة، خرجت يعني ال plat بزاف بزاف هايل. هنايا درت 4 فصوص تاع الثوم، وهنايا ملعقة كبيرة تاع طماطم مصبرة، voilà هادو هما المقادير تاع ال marinade تاعي. voilà هنايا استعملت الملح، وزدت 3 ملاعق كبار تاع زيت الزيتون. هنايا درت بالنسبة للتوابل استعملت كمون، كزبر، استعملت زنجبيل، واستعملت بابريكا وفلفل كحل bien sûr. نخلط كامل المكونات هكذا باش التوابل يدخلوا في المعدنوس وفي زيت الزيتون. هنايا نجيب ال poulet تاعي. انا هنايا استعملت غير ال blanc de poulet، نتوما تقدروا تستعملوا افخاذ الدجاج. هذا واش كاين عندي. بديت نثقب كامل الدجاج تاعي باش هكذا التتبيله تدخل للداخل. وهنا وهكذا ال poulet تاعي تمارينا très très bien. نخلط كامل المقادير. هنايا زدت شوية ملح لل poulet، نخلط كامل وندخل كامل التتبيله تاعي في ال blanc de poulet هكا باش يتمارينا très très bien كيما راكم تشوفوا. يعني الوصفة بزاف بزاف هايلة، وخليتها في الفريجيدير هكذا باش تتمارينا. جهة واحدة اخرى درت الخضر. هنايا الخضر اختياري، تستعملي واش راكي حابة واش كاين في الفريجيدير تاعك. هنايا بديت نقطع في la courgette، قطعتها كامل هكذا دوائر، وزدت تاني الجزر، les carottes. هنايا يعني الخضار على حساب افراد العائلة، انت على بالك شحال عندك من افراد العائلة. voilà نكمل كامل نقطع الخضرة تاعي. هنايا البصل، هنا استعملت البصل وحده برك، وفلفل فلفل حلو استعملت وحده تانيت. اما البطاطا والجزر و les courgettes شوفي انتي على حساب العائلة تاعك. voilà هنايا الفلفل شوفي كيفاش راني قطعته كامل هكا طويل هكا باش يطيب لي بالخف. يعني الطبق يعني بسم الله ما شاء الله، والله العظيم غير جا بزاف بزاف بنين وبزاف هايل. ان شاء الله تجربوه وتقولوا لي في التعليقات، وإلا عندكم فكرة هكا باش نعطي لكم، باش ندير لكم وصفه، ولا حبيتوا ندير لكم اي حاجة كتبوا لي في التعاليق. voilà نقطع كامل الفلفل تاعي طوليا، ونبدا تاني تنقطع في البطاطا، نقطعها هكا c'est des rondelles، وماذا بيكم ديروه بزاف رقاق. كي هي كي les carottes تاني ديرهم صغار شوية هكا باش ما يطولش عليكم ويطيب لكم بالخف. voilà نكمل كامل نقطع كمية تاع البطاطا اللي عندي. يعني الطبق يعني ان شاء الله تجربوه، يعني بزاف هايل، surtout في دقيقة مع وقفه تكمليه، مع هاد السخانه، مع ما توقفيش بزاف في الكوزينة، تقطعي كلش على ضربه وتحطيه في ال four. فهذا الصيف هذا واش يليق، هذوما الاطباق اللي لازم نحضروهم. voilà هنايا في ال moule يدخل لل four، درت كامل الخضر تاعي داخل ونبدا كامل نخلط، نبقى نخلط كامل الخضر تاعي ونحي ال poulet، وهذيك التتبيله اللي بقات نزيد لها الماء، نزيد الماء في هذيك التتبيله اللي بقات ونحطو فوق les légumes تاوعي، باش هكذا هانا شوفوا، باش هكذا même الخضر تاعي نديرو لها التتبيله تاعنا، وهكا باش تجي بزاف بزاف بنينه. voilà نسيي كامل ندخل la marinade تاعي في كامل الخضر تاعي، ونبدا نحط قطع الدجاج فوق الخضر. يعني شوفوا يعني بعد ما تمارينا وخليته يعني في الفريجيدير هكا، خليته نص ساعة normalement ولا ساعة، هكا شرب كامل التتبيله تاعنا باش هكا يجي بزاف بنين. voilà ندير كامل القطع تاع الدجاج فوق الخضر تاعي. voilà ودرت شوية الماء وبديت نحط من الفوق، وهنايا بديت ندير زيتون خضر بعد ما غليته في الماء، غليته 3 خطرات باش هكذا الطبق تاعي ما يجيش مالح. نحطه في ال four مدة ساعة كاملة، نغطي عليه bien sûr، غطيته بال papier cuisson، وزدت من الفوق papier aluminium باش هكذا ما يطولش في الطياب تاعو. voilà نحطو في ال four. شوفوا يعني بسم الله ما شاء الله، والله العظيم قبل ما يطيب يشهي. ان شاء الله يعني ننصحكم انكم تجربوا الوصفة كما قلت لكم في هذا الصيف هذا واش يليق. هاوليك الطبق النهائي تاعي، يعني جا بسم الله ما شاء الله، الدجاج تحمر كامل، و bien sûr à chaque fois تشوفي الخضرة تاعك الا راهي طايبه ولا مازال. هذا هو الطبق النهائي لنهار اليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم، وان شاء الله تجربوه وتقولوا لي في التعاليق. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوليش بال like والاشتراك في القناة باش هكذا ان شاء الله باذن الله بكم ان شاء الله تطلع القناة.